البارحة كان هذا العيد الذي لا أدري كيف وجد ومن الذي أبدعه، عيد الحب. ماشي الحال عيد الحب، لكن ليت أن المسلمين وجهوا هذا العيد إلى المحبوب الأول الذي ينبغي أن نوليه حبنا، المحبوب الأول الذي ينبغي أن نغرس محبته بين جوانحنا. نعم، ما نعرض عن ينبوع الحب ونروح نلحق السواقي والجداول وما إلى ذلك. نعم إطلاقا. هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان قلبه ينبض بحب واحد، حب الله عز وجل. نعم، وسنجد دلائل ذلك في المشاهد الآتية من سيرته صلى الله عليه وسلم. لكن الباري عز وجل عندما يهيمن حبه على قلبك يقول لك لقد أحببتني وأنا أدلك على أغصان هذا الحب. توجه بالحب إلى زوجتك وأهلك، توجه بالحب إلى أولادك، توجه بالحب إلى إخوانك في الله سبحانه وتعالى، بل توجه بالحب إلى عباد الله عز وجل جميعا. وهكذا فنحن لا نشك أن الطريق الموصل إلى الله عز وجل لا بد أن يكون أساسه سداه ولحمته الحب. لكن هنالك حب يردي ويهلك، وهنالك حب يعلو بصاحبه ويوصل، وبين الأمرين فارق بسيط. فالمطلوب منا أن نعلم مصدر هذا الحب، ينبوع هذا الحب، لمن نقدم أفئدتنا، من هو الذي نجعل من أفئدتنا أوعية لمحبته؟ هو الله عز وجل. فبحب محمد صلى الله عليه وسلم لربه أحب زوجته، أحب إبراهيم ابنه، نعم، الذي بكى وهو يرى كيف أنه قد أسلم الروح وكان قد حمله في يديه. بحبه لله عز وجل أحب أصحابه البررة الكرام،